ابعدوا لورا شوي، ال intro خطير. مرحبا يا جماعة، أنا ولدسكي جينا. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. اليوم بالفيديو خلينا نشوف من المزعج اللي على الباب. جرس جرس، ايش في ايش في؟ نعم، يا ربي رح اوقع. سوسو، لا مستحيل، يعني بستناكي من السنة الماضية، والله طولت الغيبة، قربنا نوصل 200,000. حبيبتي تعالي يما نعرفك على بيتك الجديد. تعي. اللي ما بيعرف مين سوسو، سوسو بتكون درع 100,000 subscriber على اليوتيوب. سوسو جماعة رغدة، جماعة رغدة سوسو. طبعا سوسو أجمل من هيك بكثير، هلا بتشوفوها. لا تخافي لا تخافي، ما راح أذيكي. هيك وين كمان ملزقينها تقايلين بس تقول ألماس. بمزح بمزح يا عمري، انت أغلى من الألماس كله. جاهزين؟ 1 2 3. خلص عاد. فيه مراي. مش عارف مين احلى، انا ولا انتي؟ يا بشو مزتت الرسالة. خلينا نقرأ رسالة من يوتيوب. بمدة قصيرة فقط تفوقتي على كل بنات ال YouTubers وحتى الشباب. جمالك، هضامتك، عيونك، شعراتك، قلبك. خلص يوتيوب تخنتوها، شو بتزبطوا فيه قاعدين؟ خلتنا نبعث لك هذا الدرع القليل عليك كثير، ولكن الله بعين، شو بدنا نعمل، هذا اللي عنا اياه. بنحبك كثير واستمري، وزي ما بيقولوا ما في منك، لانه من بعدك انكسر القالب. يوتيوب والله خجلتوني يا الله. شكرا يا يوتيوب على هاي الرسالة الجميلة. لا ما تفهموش غلط، هم بس كاتبين اللي حكيت لكم اياه بالانجليزي، انا ترجمته بس، okay؟ هسه بقرا لكم اياها بالانجليزي. You've just done something that very few YouTubers creators accomplished. You had an astonishing 100,000 people subscribe. تعرف اقرا انجليزي. 100,000 people subscribe to your channel. We know that numbers. اليوم رغدة، اليوم اقرأ الرسالة أمانة. We know that numbers on YouTube can get really big, but we hope that you don't lose sight of the reality behind the 6-digit milestone. Okay. Each and every person who has subscribed to your channel has been touched by what you created. They were inspired, challenged, or entertained. With hard work, perseverance, okay هاي كلمة كثير طويلة, and probably a healthy sense of humor too. بعرف، شكرا. Million subscribers may seem a long way off right now, but you're closer than you think, and we are rooting for you. شكرا يوتيوب، والله كانت رسالة جميلة. وين نعلقك يا حلو، وين نعلقك يا قمر؟ اعتقد فوق هون رح يكون مكان مناسب اعلق الدرع. كنت حابة اعلقه على الباب، بس انتبهت انه انا دايما بالنص فما حيبين. خلينا نشوف كيف بيطلع. حلو؟ اعتقد هناك مناسب. بس قبل ما نعلق سوسو بدي اطششها شوي، ارجيها للعالم والناس لانها بتستحق تنشاف، صح سوسو؟ Let's go! تعي حبيبتي. راح اروح على ناس واحكي لهم اني وصلت 160,000 subscriber على اليوتيوب ونشوف شو بيحكوا. يا رب ما اتنكس ولا انضرب. ما مش عارفة إذا عادي أطلع عندهم، يعني عشاني ماسكة كاميرا وأصورهم. So I just reached 100K subscribers on YouTube. Oh, really? Yes. Congratulations. Thank you very much. Can I post this? Yeah. Okay. How are you guys doing? I just want to tell you guys that I reached 100K on YouTube. Huh? 100K on YouTube. Oh, okay. That's good. Thank you. I just want to say that I reached 100K subscribers on YouTube. Woo! Can I post this? Yeah. Okay, perfect. Thank. I reached 100K subscribers on YouTube. Just want to say you're very tall. Yes. And I reached 100K on YouTube. I love it. Thank you. Hey. كانت تجربة كتير غريبة بس بتستاهل. فوكسي مستغرب من الكائن الجديد الموجود. فوكسي عيب، نوبو سوسو bad boy داير لي على كل النسوان. انتوا ايه واحنا مين ودول ايه ودول ايه؟ احنا انا تعبان. خلينا نعرف سوسو على اهلي. باركولي وصلت 100K على اليوتيوب واخذت الدرع كمان. مبروك مبروك مبروك. مش عارف على ايش عطوكي الدرع هذا، بس يلا مبروك. شكرا، الله يسعدك. يا ريتها مبروكة. معلش اشوفها ولك اشي. طب اشي ممنوع اللمس يا علينا، فقط انظر اليها. مش لهالدرجة. اعزري شو فيها كمان. شو فيها؟ مراي. طلع شكلك، سني سني سني. Wow، هلا شفت حالي طالعة أحلى، تخيلي. ليش فيها magic؟ تعلقوا إياها هناك فوق فوق التلفزيون. والله. أيوة. طب علق صورتك مش أحسن لي؟ عشان كل ما تحضروا تلفزيون تذكروا إنه بنتكم YouTuber. هيك بنكون عرفنا سوسو على كل الدنيا. هلا حان وقت نعلق سوسو عشان تضلها بوجهكم 24 ساعة. شكرا شكرا. خلينا نشوفه مع الإضاءة. والله إنه cute. بحب أشكر أبوي على كل الأيام اللي كان يغصبني أوقف جنبه لما يكون عم بيزبط إشي في البيت، وبحب أحكي لك آسفة على كل المرات اللي كنت تحكي لي أعطيني المفك المصلب يا رغدة وأعطيك المفك العادي. اعذرني كنت طفلة وما بفهم بهالأمور. طيب يا جماعة، وهيك بيكون خلص الفيديو تبعنا لليوم. بحكي لكم كم من شغلة بدها تطلع من القلب، فجهزوا بكتات ال fun واضووا لي مشاعركم واحاسيسكم. يمكن شوي افورت بموضوع الدرع وافورت كثير مبدئيا، بس هو والله مش مشان بس سوسو. الفيديو مبدئيا بيعبر عن كمية انبساطي باني وصلت لهاي المرحلة. عن جد كثير مبسوطة من حالي، اني عارفة قديش تعبت من بدايتي على ال social media لحد هلا. هذا الاشي بيعني لي كثير، لانه تخيلوا من 3 سنين وانا بخطط بدي افتح قناة على اليوتيوب، كنت دائما اشوف YouTubers باخذوا الدرع وبنبسطوا فيها، فانا كان نفسي من زمان اعيش هاي اللحظة، وهينا عم نعيشها مع بعض. كثير مبسوطة فيكم انتو، لانه مش طبيعي كمية الاحترام والمحبة والتقدير والحنية واللطافة اللي باخذها منكم. جد انكم انتو طاقتي الإيجابية. الله يخلي لي اياكم يا جماعتي. ان شاء الله نكبر اكبر اكبر بكثير، نشوف درع المليون قاعد جنب درع 100,000 قريبا. بحبكم كثير، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا قد ما انا انبسطت بهذا الفيديو. سوسو مبسوطة؟ حبيبتي. لا تنسوا تعملوا like للفيديو، subscribe لقناتي، وكالعادة بنشوفكم الأسبوع الجاي بفيديو جديد. يلا bye bye. فوكسي. شو؟